إله لا إله لا إله إلا الله حسبي ربي إلا الله في قلبي وإلا الله نور محمد صلى الله إلا الله لا إله لا إله لا إله إلا الله حسبي ربي إلا الله في قلبي وإلا الله نور محمد صلى الله إلا الله لا إله لا إله لا إله إلا الله حسبي ربي إلا الله في قلبي وإلا الله نور محمد صلى الله إلا الله